ما شاء الله نزلوا. تجي يمسح أقرب يدي وأتحرك بيدي. ولو يستمر الوضع كذا يوميا تسوي كذا جنبك خلاص تحسون بالأمان. بحاول أنزل يدي شوي شوي بشوف. هذا السماء الكواكب يرجعون سريع إن شاء الله. بستغل الفرصة هذي بقرب يدي قبل يلاحظون. أعتقد الفراولة عندهم شوي هو الأول الثاني هو الغير. يسلم لنا خير. نزل هذا فراولة تبدأ أول فراولة ما نزل شوف الجيران